لا يعني خلينا نعيد صياغه العباره، نقول بعض الاطراف يعني، وليست المعارضه كامله هي اللي دعت لوقف النشاط. وهذا راي يعني يحترم من الاطراف اللي صرحت لوقف انشطه المعارضه، وهذا الراي يمثلها فقط، لكن نتكلم عن مكونات المعارضه الاخرى على الاقل. يعني نتكلم عن حشد حركه العمل الشعبي، ما وقفنا لاسباب، ما وقفنا النشاط ومستمرين ان شاء الله باذن الله في نشاطنا، لان يعني وجهه نظر الاخوان اللي قالوا راح نوقف، يعني هذه وجهه نظر خرجت بعد 6 ساعات من حرب عاصفه الحزم. يعني الحرب كانت الساعه 2 الفجر، تفاجأنا ان الاخوان الساعه 8 اعلنوا عن تعليق النشاط. يعني قبل لا يصدر من الحكومه اي شيء، يعني لا طلع مرسوم دعوه للحرب وفق الماده 68، لم يخرج بيان من مجلس الوزراء على الاقل يعني يتحدث عن الكويت دخلت في حرب، لم يخرج بيان من وزاره الدفاع. وجدنا ان الفعاليات في الكويت اللي ترعاها الدوله مستمره قائمه، مهرجان هلا فبراير، رئيس الوزراء يعني خارج في نزهه اجازه خاصه في المانيا. فالحكومه والدوله ما دخلت هذا الجو، يعني ما دخلت الناس في جو ان احنا في جو حرب، بينما الاخوان يعني نحترم رايهم في قضيه ان ايقاف النشاط المعارضه، واحترامنا لهذا الراي وعدم معارضتنا لرايهم نحترمه. لكن كان يفترض ان بعد هذا الراي ان ترد الحكومه بتحيه افضل منها يعني على قرار الاخوان، وان تثمن دور نواب الاغلبيه اللي اعلنوا باسمائهم عن وقف النشاط. المفروض ان تكون هناك تحيه او برد تحيه لهذا القرار، لكن للاسف الحكومه ما هي معبره الامر ولا قاعد تعطي ايحاء ان داخلين حرب، وحنا اصلا احنا في حرب. احنا مشاركه طائرات كويتيه في اليمن، وهذا الامر ما هو جديد. يعني دخلنا في العراق في نفس المعركه مع جماعات ارهابيه في العراق، والامور مستمره في الكويت. لو كانت الحكومه مستشعره خطر، يعني كان لها تجربه في السابق لما جاء مستشار الامير في فتره ما هي فتره حرب وطلبوا ان نوقف النشاط، لكن لو الحكومه مستشعره ان هناك خطوره كانت ممكن تطلب بشكل رسمي وبعد ذلك لكل حادث حديث. لكن الاستعجال في قضيه ايقاف الانشطه المعارضه هذا امر يعني نحترم اصحابه، لكن بالنسبه لنا نحن مستمرين باذن الله. ويعني حتى في موضوع الترتيب لاثنينيات ساحه اراده، اعتقد انها يعني الان الاخوان في تيارات سياسيه واجتهاداتهم واجتماعاتهم قائمه على قدم وساق للاستمرار في هذه الانشطه.